ما خليتونا نسبح بس. يا مسبح. مستعد للمسبح يا عبودي؟ ايوه. وانت يا لين مستعدة؟ ايوه. يلا حركنا جو جو جو. يلا. هذا ايش جابها؟ هذا ايش جابها؟ انا بسبح كنت بسبح. يلا مشينا يلا كلنا. يلا مشينا، تعالوا يلا مشينا. يلا. يلا مستعدين تسبحون يا اولاد؟ يلا خلينا نلبس. يلا. لبست انا. يلا روح يلا لين. يلا روح انا بلبس واجي. انا جاهز. يلا نواف مشان نسبح. يلا. Stop. ها حبيبي، المسبح هذا ما يصلح، فيه قوانين هنا. وش القوانين؟ عندنا المتر هذا، تعال. طيب اسمع، طولك لازم يوصل 160 او 170 عشان تقدر تدخل المسبح. طيب يلا. Okay، انت مسموح، روح هناك. Yes. الله. دوري انا. يلا تعال. اوه يسمح طولك. اوه yes. دوري انا. تعالي. يلا بسم الله. اوه ما تصلحين. لا تكفى، ابي اسبح. لازم معك مرافق. يلا روحي. انا مرافق. Yes. تعالي انت يا صغيرة، تعالي. ما يسمح طولك بعد، انت لازم عندك مرافق كبير. يلا عبودي طب. يلا. وين بطل؟ ها؟ لا برد. لا قهر. الله نظارات. اوه سلام. اوه انفكت. اوه والله تشوف شيء تحت قلبك، كل شيء تشوفه. نواف يلا نتسابق. يلا جو جو جو. يلا بسم الله. واحد اثنين ثلاثة. يلا رجع. يا انا اللي فزت. تعال نروح، ما خلنا نسبح نمشي. تعالي نونو تعالي. مشينا، ما خلنا جالسين. لا طلعنا عفوني. جينا. ليه تعالوا. تعال خلونا وين رايحين انتم؟ لا ما احنا ما نجي عندكم، ما تشوف ما خليتونا نسبح بس. يوه خلص احنا بنسوي في البيت مسبح يا نيني. لا امشي لولو امشي. نحول يا لولو، وش جبت لك؟ ايس كريمات يا لولو. اصلا خربتهم يا لولو، خربتهم. شوفي هذا هنا. يا سلام لولو، ايس كريمات. ضميني لولو، ضميني يا اختي حبيبتي لولو. يلا ايس كريمات. ما دست. الشيء، ما نفس الشيء يا اختي. اللي معك ايس كريمات. اقول روحي روحي بس، ما انا معطيكي، ما انا معطيكي، روحي بس ايس كريماتي دي ما انا معطيك، يلا انقلعي يلا. هذا كوب. ها؟ لولو حلو. اعطونا ايس كريم تكفون تكفى. وش تبغون انتم؟ نبي ايس كريم. لا ما احنا معطينكم. لين مشينا مشينا. امشي مشينا هذا. ما يعطونا ايس كريمات ولا شيء. هاي ايش فيه يا ولد؟ ايش فيه يبكي؟ 3 2 1 ابكي لي. خلاص لا تبكي لا تبكي. سوبر ماركت. Yes yes. تعال تعال تعال. بسرعة. لا. تعال تعال بسرعة. شكرا. عفوا عفوا يلا. يلا يلا انزل انزل. يلا خلينا نجيب. ايه الخروف ثقيلة. أجل ثقيلة عليك؟ ما هي ثقيلة علي. أطلع واحد. شوفوا ايش جبنا. تعال تعال يا لي. جيب جيب. كبير وسط صغير وسط صغير. تكفون تكفون اعطوني والله ما اعودها. ايش رايك يا لي؟ نعطيه ولا لا؟ ايوه. يلا تعال خذ الصغير. صغير. يلا يلا عادي ما في مشكلة. يلا يلا يا عبودي مشينا مشينا. يلا مشينا هنا هنا يا عبودي. ايش يبون؟ روحوا روحوا بس روحوا. روحوا. يا عبودي يا سلام. اسمع يا عبودي، ابوي بيروح اليوم كامل، اقصد بيروح يعني بيرجع بكره، يعني معنا يوم كامل. نبغى ايش؟ نبغى نصرفها يا عبودي. امسك يلا يا سلام، وهذه يلا امسك امسك. هذا الفلوس لنا. اي ما عليك، ابوي قال صرفوها لين اجي يا عبودي، ما عليك. معك فلوس. معك فلوس. دسن يا عبودي دسن. ايه معك فلوس، عطوني عطوني. بابا عطاكو، بابا عطاكو. ايه عطانا بس مو بحقكم، حق العيال بس. ايوه حق العيال بس. بابا بيجي بكرة، لازم عطونا. اقول صرفوا نفسكم بس. يلا بس صرفوا نفسكم. اشتري من البقالة يا عبودي. يلا يلا يا عبودي، مشينا مشينا، يلا مشينا. هنا هنا يا عبودي. ايش يبون؟ روحوا روحوا بس، روحوا روحوا. ها ايش فيكم تبكون؟ ايش فيكم؟ لو اخذ فلوس بابا ما اعطونا، بس يشترون حنا يا جوعانين. ايوه، ابوي موصيني عليكم، معطيني البطاقة، يقول لي خليك مع لين ولولو دلعهم. ابوي موصيني عليكم. مشينا مشينا مشينا، ابشر بدل، ابشر بدل عشان. اسمع يا عبودي، اشتر واسحب على البنات، سامع؟ يا ولد، خذونا معك، خذونا يا عبودي، اخذوا السيارة وخلونا. ويا القهر. الحين ادلعكم. يلا خذوا اللي تبون من هنا. ها وش تبين؟ تبين هذا؟ ها وش تبين؟ أبي وش تبين؟ هذا. لا لا، في لعبة أحلى منها، تعالي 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 تعالي. هاي ايش رايك؟ ايوه وش تبين؟ اختاري. هذا. هذه، يلا خذي. هاي يا لين اختاري. أبي هذا. تبين هذا؟ أبشري. خلاص؟ خلاص لين لولو؟ خلاص لين؟ ايوه. نروح؟ ايه. يلا. خلاص الحين دلعتكم. حنا جوعانين نايف، نبي نشتري. اوه ابشروا، الحين وديكم احلى مطعم. خلاص يلا مشينا مشينا مشينا، احنا وديكم احلى مطعم. انزل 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 انزل، مطعم مطعم فيه، جبنا مطعم. يلا تعالوا لولو، يلا ليه. تعالي تعالي تعالي، اسمعي يا لين، انا بيك الحين تروحين تغيرين ملابسك هذه، خلاص؟ تلبسين شيء حلو، خلاص؟ لبس ذا مو بزين. يلا يلا روحي روحي روحي. الله وش الحلاوة هذه؟ ما شاء الله. تعالى تعالى، جايب لكم أحلى أكل. اقعدي اقعدي كذا، أيوة اقعدي جنب أختك. أيوة أحلى مطعم. خذ اللي تبون. أبي هذا. وأنت يا لولو؟ أبي. اختاري. ما تبين؟ تعالي. حلو؟ ضميني ضميني. أنا أخوكم إن شاء الله ما راح تحتاجون أحد وأنا موجود. خلاص؟ تبين أفتحه؟ طيب. افتح هذا هذا. أبشري الحين أفتحه. اسمع يا عبودي، عندي مفاجأة. يا عبودي شنو؟ هذا سلام يا عبودي. وش تبي يا عبودي؟ أي لون؟ أبغى هذا. okay يا عبودي، خذ الأبيض. وانا اخذ الاخضر. اسمع يا عبودي، لا تعلم احد، انا اعطيتك هذا، لا تعلم احد. ماني معلم احد. ها وش معاكم؟ وش معاكم؟ ها؟ ما معنا شيء، ما معنا شيء. هذا ايش؟ هذا كيس ايش؟ اندومي هذا. لا لا لا، ما معنا شيء، ما معنا شيء، ما معنا شيء.